الان ماهوش باين، المعالم نتاعو لحد الان راهي السوق متضارب، السوق فيه تردد من الغاشي والسيارة تتساب بصح ما تباعش. مش يعني قال الواحد انه السوق طالع ولا هابط، مش شاري طوموبيل بسومة غالية رايح ينحي، مش ما ينحيش، بصح ماهوش من النحال اللي راهي تشوف فيه الناس.